220 متر فوق سطح السيرفس اللي نحن قاعدين فيه. هيدي وحدة من الأخوة هي وحدة من الأخوة البنات. أنا كل ما اشتاق إليها أروح وأسأل عليها. لكن يا جماعة هلأ مايكل بده يطلع مثل طرزان لفوق. تتذكروا طرزان؟ مايكل الثلج الوحيد اللي شافه هو بالفريج عنده بس بالبراد يعني. هيدي أول مرة بحياته رح يكون بيشوف الثلج. I'm so excited. تلج احكي بالمصري يا اخي. عم بجرب يحكي لبناني مش عم تزبط معه. لا حاولها سنة. لايكو شايفين هو هيدي المنطقة اللي بكرة رايحين عليها إذا الله راد. بعتولي هلأ فيديو إنه الطرقات مسكرة عم تتلش الدنيا هونيك. رح نمشي الصبح أنا وياكم على هيدي المنطقة الحلوة نصور فيها وأعطيكم معلومات عنها أكتر. هي واحدة من أشهر المناطق الموجودة بأستراليا. فهلأ أنا لازم نام لأنه بكرة أو متنا الصبح بكير. ما تنسوا تعطوني لايك وسبسكرايب قبل ما نبلش وخلينا نبلش. مرحبا، كيفكم؟ ان شاء الله بخير. بلشنا اليوم نهارنا. تقريبا نحن سقنا تقريبا ساعة وشوي من بيتي. انا اليوم رايح انا ومايكل. ان شاء الله من هلا ورايح رح تبلشوا تشوفوه اكتر بالفيديوهات تبعي. مايكل شاب من مصر اجى على استراليا، رح نتعرف عليه اكتر بالفيديو هيدا. اليوم رحلتنا على منطقة انا بس جيت تقريبا من 2 سنين على استراليا. جيت على هيدي المنطقة. هالمنطقة اسمها بلو ماونتنز. بس تيجوا على استراليا تسألوا حدا باستراليا انه شو هي المعالم السياحية المعقول نروح عليها نشوفها، دغري بقلكم بلو ماونتنز وثري سيسترز. يعني حتى قبل ما يقلكن عن الاوبرا هاوس بقلكن بلو ماونتنز. اليوم نروح نشوفها. كنت اوريدي فرجيتكم انا باول فيديو. حدا بعت لي امبارح فيديو عن هيدي المنطقة عم تتلش فيها. هلا اليوم الطقس حلو بس كتير ساقعة. رح نشوف هيدي المنطقة شو فيها نستكشف اكتر. اعطيكم معلومات كتير حلوة وهيك بتدور راس صراحة عن هيدي المنطقة. خلينا نوصل. نحن هلا رح نفوت على هيدي المنطقة نصف هونيك وان شاء الله يكون نهارنا حلو. ما تنسوا قبل ما نبلش الفيديو تعطوني اللايك وتشتركوا بالشانل بالسبسكرايب اذا ما كنتم مشتركين. طيب مثل ما شايفين نحن هلا وصلنا فايتين لجوا على البلو ماونتنز. مثل ما شايفين حطيت البينيز القلوسي لانه كتير ساقعة. هلا درجة الحرارة قد ايه الحرارة هلا مايكل؟ What is the weather now in the Three Sisters? It's currently 4 degrees and mostly sunny there. Today, it'll be cloudy, with a forecasted high of 6 and a low of -1. يا لهوي. مثل ما شايفين الحرارة 4 معقول توصل للناقص 1. كتير ساقعة. بعد شوي رح احط كفوف بايدي. مثل ما شايفين العالم هون يعني في ضغط عالم شوي مع انه هلا كورونا وهيك بس ما حدا باله بالكورونا معلم. العالم بقى تظهر. رح يصير لنا سنة مسكرين وبينوا علينا. خليني فرجيكم. طيب نحن هلا شفنا الفيو شوي من فوق. رح انزل انا وياكم نشوفها من تحت.
الفيو تحت بتعقد. انا اليوم جاي مع مايكل مثل ما قلت لكم. مايكل كمان بحب كتير التصوير. تعرفنا عن حالك شوي مايكل؟ هلا كيفكم؟ أنا اسمي مايكل من مصر. جيت استراليا من 2 و3 شهور. جيت على سكيلد وركر فيزا 189. شغال سيفل بروجكت انجينير تبع سيدني ترينز. هواية التصوير ده الباشن بتاعي، ما اقدرش اعيش من غير التصوير. شفتوا كيف في كومنت بيني وبينه بنحب التصوير. واكيد يعني مايكل انا تعرفت عليه عبر يعني التصوير اللي بيعملها الفوتوشوتينج مع مودلز كتير بروفيشنال. انا anyway رح اترك اللينك تبع السوشيال ميديا تبعه تحت بالدسكريبشن، اللي بحب يفوت يشوف. عن جد صور بتعقد عند مايكل. الصخر نفسه غريب. طيب مثل ما شايفين هلا الثري سيسترز هونيك موجودين قدامنا. الماونتنز اساميهم 3: مهني وملا وجونادو. هيدول الثري ماونتنز هونيك قصتهم هن على الابريجينال. طولهم اذا بدنا نحكي ارتفاعهم: مهني 922 متر، وملا 918 متر، جونادو 906 متر. هول السيسترز حد بعض قصتهم حلوه عند الابريجينال. كان في قبيله، هن الابريجينال كانوا قبائل. اول قبيله كان في منها 3 اخوه بنات اللي عم سميكم اياهم. انغرموا او حبوا 3 شباب من قبيله تانية، ولكن اخواتهم لهيدول البنات ما قبلوا انه يروحوا يتجوزوا من قبيله تانية. فاللي عملوهم انه لقطوا هيدول البنات، لقطوا 3 بنات، اجوا حطوهم حد بعضهم هون، ربطوهم، واجا حدا كبير من هيدي القبيله حول ال3 بنات لصخر. فمن ورا هيدا الشيء صار حرب بين القبيلتين لحتى الشباب يجوا ياخذوا البنات يتجوزوهم. ولكن اللي صار انه هيدا الزلمه الكبير اللي حولهم لهول البنات لصخر مات بقلب بقلب هالحرب. فما حدا قدر يرجع يحول هيدا الصخور لعالم مثل قبل. هول الصخور هلا عم تشوفون قدامكم. فبما انه هلا نحن موجودين هون ببلو ماونتن ثري سيستر، خبركم عن الثري سيسترز. هيدي قصتهم، هيدي الليجند، يعني هيدي مش حقيقه، هيدي مش ضروري تكون شيء حقيقه، ولكن هيدي الاسطوره اللي بخبروها الابريجينال عن هيدي عن هول 3 ماونتنز هون. ما رح خبركم هلا عن البلو ماونتنز لانه رح نروح على مطرح ثاني خبركم عنه، مساحته، كبره، شو في بقلبه. بس هيك معلومه صغيره عن الثري سيسترز. رح جرب فرجيكم هلا غير مطرح.
هلا رح نروح على مطرح تاني بقلب بلو ماونتن. اللي عم يسأل شو في بقلب بلو ماونتن، بلو ماونتن أكبر من لبنان. بلو ماونتنز اوكي، يعني هيدي الغابة أكبر من لبنان. هلا بعد شوي رح أعطيكم معلومات عنها أكتر تشوفوا شو في بقلبها وقد ايه مهمة للسكان الأصلية بأستراليا ولا أستراليا بشكل عام. عملنا شوية فوتوشوتينج من مايكل، الصور كلهم بتشوفوهم على انستغرام مثل العادة. رح تشوفوا قسم عندي وقسم عند مايكل، صور خرافية. ف يلا خلينا نروح على المطرح الثاني. مايكل مش معقول يا جماعة، مش عم صدق هالقد. يعني انا انتبهوا، في شغله لازم تعرفوها، انه اللي بيصور فلوجز مثلي مثلا مش ضروري يكون بيعرف بالتصوير. يعني انا بعترف انه انا ما بعرف صور، ماني قوي بالتصوير صراحة، انا قوي بالاديتنج. هي الفكرة بالفيديوهات الاديتنج، بتصوروا فوتج حيلا شيء وبالاديتس تعملوا اديتس بيطلع الفيديو حلو، تنحسب هيك. بالصور لا، بدك تكون بروفيشنال خيي، ما فيك تعمل هيك شيء بالصور. عن جد مايكل مش معقول، مش معقول، خرافي. Hey, tires. Right back. Quick. On the road, yeah, I just saw that. Probably from their farm or whatever. Might be. Wow. شفتوا يا جماعة، هيدي وحدة من الأخوة. هي وحدة من الأخوة البنات. نحن فينا ننزل عليهم على فكرة، ليكو رح فرجيكم، رح ننزل هلا عليهم. طيب مثل ما شايفين هلا نحن نازلين على هيدا الجبل. هيدا الجبل اسمه مهني، على اسم اول بنت، اول اخت اسمها مهني. فينا نفوت هيك شوي لجوا. I'll use that first. ليكو عادة مين ما بيجي لهون بصير يدس على رفيقة بيان. ايه عادة مين ما بيجي لهون بصير يدس على هيدي الصخرة، بصير يسأل هلو سيستر، بعدك موجودة، بعدك عايشة؟ لأنه الكل بيعرف القصة عنه كيف جمدوه على هيدا الأخت هون. فجد شي بيضحك، كل العالم بتصير بتجي دغري بتركض لهون بتصير تدسها هلو سيستر ستيل الايف. شو قالك بعد عايشة؟ نحن يمكن ما بحق لنا كثير نحكي عنهم لأنه ابريجينال، فممنوع نحكي
عن الابريجيان، بس نحن شو عم نحكي بالعاطل اصلا، هيدي القصه المضبوطه يعني. هندي بوكنيزيا ايش اوكي ومع هيدي المشاهد رح انهي الجزء الأول من فيديو بلو ماونتنز. شفنا فيها أول محطة اسمها 3 سيسترز. بالجزء الثاني رح ننزل على قلب الغابة نكتشفها ونعرف أسرارها، ونزلتنا رح تكون بالترين. هيدا الترين مش موجود على الأرض أو بالماي، هيدا الترين معلق بين السما والأرض. ما تنسوا تعطوني اللايك والسبسكرايب وتعملوا شير تيوصل الفيديو لأكبر عدد ممكن، وبشوفكن بالجزء الثاني.